عليكم السلام أحبتي، أهلا بكم في هذه الحلقة رقم 304 من برنامجكم لحظات قرآنية. ولا زلنا فيها مع لقاء الله جل وعلا، ونتحدث في هذه الحلقة عن الكافرين بلقاء الله وبكتابه وبآياته. الله سبحانه وتعالى يجمعهم معا فيقول: والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة، لقاء الله في الآخرة، حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون. حبطت أعمالهم يعني أعمالهم الصالحة حبطت، ضاعت. يعني تلاقي واحد بيبني مساجد وبيتصدق وهو منافق وهو يريد الشهرة وهو لا يؤمن بالآخرة، هو عايز يعني أجره في الدنيا من الناس جاه ونفوذ وصيت وسمعة. لا يؤمن بآيات الله في القرآن الكريم، يكذب بها ولا يعمل للآخرة ولا يؤمن بلقاء الله. الله سبحانه وتعالى يحبط أعماله، ففي الآخر يدخل النار. يقول سبحانه وتعالى: وهم الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة. لاحظ، كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون. واحد يقول لي: ده الآية دي بتتكلم عن الناس السابقين. لا يا باشا، بتتكلم عن السابقين وتخصص من يزعمون أنهم يؤمنون بالقرآن. يقول لأن الآية الثانية تقول: ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون. يعني ولقد جئناهم بكتاب فصلناه للقرآن الكريم. هم يكذبون بآيات القرآن الكريم، وعندهم البخاري وعندهم مسلم وعندهم زفت وطين إلى آخره ولا مؤاخذة، ولا يؤمنون بلقاء الله جل وعلا. من أجل هذا يعني غرتهم الحياة الدنيا وضاع ما عملوا فيها. يقول سبحانه وتعالى أيضا في سورة الكهف: أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. هنا كفروا بآيات ربهم ولقائه. قبلها الله سبحانه وتعالى يتحدث عن الذين اتخذوا عباده من دونه أولياء ويحسبون أنهم يحسنون صنعا. دول كفروا، وطبعا ده ينطبق على كل من يعبد القبور المقدسة، قبور الحسين والقبر المنسوب للنبي عليه السلام ظلما وعدوانا، وكل القبور الموجودة وكل المحمديين يقدسون القبور. الله سبحانه وتعالى يقول عنهم: أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. ويقول سبحانه وتعالى في سورة العنكبوت: والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يأسوا من رحمته وأولئك لهم عذاب أليم. طبعا يوم القيامة خلاص ما فيش فيه رحمة لهم، لأن رحمة الله قريب من المحسنين وليس من الكافرين المكذبين بلقاء الله ومكذبين بآياته. أحوالهم، الله سبحانه وتعالى تحدث عن أحوالهم في آيات كثيرة. يقول سبحانه وتعالى يعني هو طبعا أول وصف لهم أن هم أكثرية البشر. يعني أكثرية البشر هم الذين يكفرون بآيات الله ويكذبون بالقدر. يقول سبحانه وتعالى: وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لا كافرون. ده في سورة الروم. ويقول سبحانه وتعالى عن خسرانهم: قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون. شايل نفسه وشايل كتاب أعماله، الأوزار بتاعته على ظهره ورايح بيها للقاء الله سبحانه وتعالى. طبعا حاجة فضيحة. يقول سبحانه وتعالى بقى عن موقفهم وهم على أبواب جهنم: وسيق الذين يقول سبحانه وتعالى عن الحشر بتاعهم قبل الموقف هذا: وأما يحشرهم كأن لم يلبثوا إلى ساعة من النهار يتعارفون بينهم. يعني عند الحشر يفتكر الدنيا ولقاءه ويعيشوا فيها مجرد كانت ساعة فاتت. وما يحشرهم كأن لم يلبثوا إلى ساعة من النهار يتعارفون بينهم قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين. مش كانوا عاملين حسابهم من الموضوع ده. في سورة الزمر: وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها قال خزنته ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم. يعني هم كذبوا بآيات ربنا وينذرونكم لقاء يومكم هذا إذا كذبوا بلقاء الله سبحانه وتعالى قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. في سورة الأنعام: يا معشر الجن والإنس ربنا يقول لهم اللي هم في النار: ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا. برضو كذبوا بآيات ربنا وكذبوا بلقاء الله سبحانه وتعالى.
ويقول سبحانه وتعالى في سورة الروم: وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة، كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة، فأولئك في العذاب محضرون، يقبض عليهم ويلقون في العذاب. وبعدين بقى انتوا بيقولوا لهم انتوا نسيتونا، خلاص احنا نسيناكم. وقيل اليوم لا ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا وما كنا نرى وما لكم من ناصرين، سورة الجاثية. ويقول سبحانه وتعالى: فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون. أنت تنسى لقاء الله، فالله سبحانه وتعالى ينساك ويحرمك من رحمته، فيكون مصيرك الخلود في النار. من أجل هذا نحن نعظ ونذكر بألا نكذب بالقرآن، بآيات الله سبحانه وتعالى، مقابل الهجص اللي هو بتاع الأحاديث بتاعتكم دي، وأن نؤمن بأننا سنلقى الله جل وعلا وسيحاسبنا حسابا يشمل كل شيء. من أجل هذا يعني أعظ نفسي وأعظكم أحبتي بأن نؤمن بلقاء الله، وألا نكذب بآياته، وألا نكذب بلقائه جل وعلا. أهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وفي موقع أهل القرآن، وفي موقع كتب أحمد صبحي منصور، وعليكم السلام.